السلام عليكم ورحمة الله، أهلا وسهلا فيكم على قناة وي سمارت. مكملين معكم في إضاءة أيكيا الذكية، واليوم موضوعنا عن طريقة إضافة وحدتين للتحكم بنفس الإضاءة في نفس الوقت. طبعا بإمكاننا نضيف وحدتين تحكم من نفس النوع أو من أنواع مختلفة زي الدمر مع السويتش. طبعا الطريقة هاي تصلح للعمل بوجود هب أيكيا الذكي أو مدخل أيكيا الذكي أو عدم وجوده. الآلية واحدة والطريقة واحدة. خلينا نشوفها مع بعض. طريقة الإضافة راح تكون كالتالي: راح ناخذ وحدة الإضاءة الأولى، راح نعملها إعادة ضبط مصنع، راح نضغط على الزر الموجود في خلف الوحدة 4 مرات، 1 2 3 4، راح تصدر إضاءة تثبت لنا إنها هي عملت إعادة ضبط مصنع. راح ناخذ الوحدة مباشرة عند الإضاءة ونضغط عليها بشكل مطول، راح ترمش هاي الإضاءة تأكد لنا إنه تم إضافتها. هيك تم إضافة الإضاءة. راح نخفض الإضاءة عشان ما تشوش علينا التصوير، أو راح نطفيها بشكل كامل. الآن راح ناخذ وحدة التحكم الثانية ونعملها إعادة ضبط مصنع كمان، 1 2 3 4. الوحدة الآن عملت إعادة ضبط مصنع. راح ناخذ الوحدتين بجانب بعض ونضيف الوحدة الثانية على الوحدة الأولى، فراح نضغط بشكل مطول على الوحدتين بنفس الوقت لحد ما يرمش الإضاءة الموجودة في الداخل عند الوحدتين. هيك تم إضافة الوحدتين على نفس الإضاءة. خلينا نجرب الوحدة الأولى، راح نضوي الإضاءة عن طريقها. خلينا نجرب الوحدة الثانية، راح نطفي الإضاءة عن طريقها. طبعا بإمكاننا نزيد السطوع من الوحدة الأولى، نخفض السطوع من الوحدة الثانية. راح تكون بهاي الطريقة الوحدتين مربوطين على نفس الإضاءة. طبعا زي ما حكينا ممكن إضافة لحد 10 أنواع إضاءة مختلفة، ممكن إضاءة، ممكن بلج، بالطريقة اللي احنا بنشوفها مناسبة. والطريقة هاي تصلح بدون وجود مدخل ايكا الذكي أو مع وجود مدخل ايكا الذكي. طبعا إذا كان مدخل ايكا الذكي موجود راح نضطر ندخل الوحدة الأولى على الهب أو على مدخل ايكا الذكي، وبعدين نربط الوحدة الثانية عليها بنفس الطريقة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. لايك وسبسكرايب. السلام عليكم.